السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكم وصفات أنا وبناتي. فالطبيعة الحمد بشوف معنا أكل طيب للأول يجي بزاف. كنصحكم تمشي واحد المذاق ديالو جداد مزيان إذا طيبتو. فمدينة إفران فالطبيعة اللي مزيانة واعرة كلشي تجيلي لا تتمتع وترتاح. وكنشكركم بزاف وشجعوا قناة وصفاتي انا وبناتي، وكنوجه تحية وكنسلم لأي واحد كيعرفني وكنعرفو وجميع الناس اللي داخل المغرب وخارج المغرب، وشكرا لكم جميعا.